هذا الموسيقى. spectacle تاعنا اسمه حرية او liberté، وحنا يا اصدقاء بعد 10 سنين عملنا دورنا كثير في نواحي العالم، واول مرة نوقفوا في التراث العربي هنايا. حكينا هذه القصة هذه بتاع الحريه، بتاع السفر، بتاع ناخذوا culture من هنا ومن هنايا ونعملوا موسيقى ديالنا ونعملوا ال énergie بتاعنا، و surtout نحكيو حكايتنا. ونضرب مرامي. هي موسيقتنا en fait métal تونسيه، معناتها باش نسمعوا كل ما هو métal وموسيقى الروك وال métal بالتونسي، معناتها باش نشوفوا كل ما هو les percussions نتاعنا، المقامات نتاعنا، حتى les instruments، الكمانجات، باش نسمعوا زاد قانون، عندنا معنا في الفرقة قانونجيه.